السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على التصريحات الاخيرة تاع مدور اللي راه يمشي بالكفاله، يعني بكفاله فوق يعني الناس عابسه على القانون، الناس هي normalement الصلاحية تاعو انتهت. هذو من الجماعة تاع الفيرما، باش الفيرما تقعد تواصل في العمل تاعها، هذو من اجل المصلحة تاعهم وكلش. وين نتكلم وقال لك كنا نتلقاو اوامر من الحكومة السابقة. ماذا بيك نورنا نهار اللي هدرتها في وقتها. هنايا الحراش القبة بالجمعة كان الحراك، ومتفاهمين مع الناس مع الشعب باش يخسروا الحراك. المباراة اللي درتها برمجتها بالجمعة الحراش القبة، ولعبوا لولا عقلاء من فوق تخلطت تقريب ذيك طريق صلامان وكلش، طريق صلامان فماك هذيك من الفوق وتخلطت وجات مهوده. الحمد لله يا ربي كان الشعب ناس عقلاء اللي كانوا يخرجوا عقلاء مع الشرطة وكلش، همدنوا الدعوة، فاقوا باللي شتا كاين. مباراة بالجمعة تلعبت، قلنا شكون هو. انا راني نقول لك شكون هو، انا قلتها لك في وقتها، قلت لك سلال هو اللي فرض عليك باش تلعب المباراة، باش تلعب مباراة باش تتخلط، راك عاقل عليها. قلنا شكون اللي قال لك reporter ال partie l'MCA l'USMA ودار العرس تاعو مقلي، هي normalement بالسبت بالجمعة انتم درتوها بالحد، والجمعة دار عرسه مقلي. ماذا بيك نورنا، نور المشاهد، نور الناس اللي باغيين يعرفوا الحقائق. ماذا بيك جبت شكون اللي قال لك لعب ال partie تاع الحراش القبة، ماذا بيك ديرها. وبزاف صوالح ماشي غير هذه برمجة اللي كنت تخرج تدافع على الاتحادية وانت على بالك كيفاش الاتحادية، على بالنا باللي طاك ورقة بيضاء قال لك عندك شلف طلع شلف ومليان ما تدخل روحك في والو. على بالنا كنت خضرة فوق الطعام، خضرة هذا الوقت كي رانا في المشتى كيديروا الطعام ما يديروش بالرايب، يديروه بالروا تاعه والحمص والخضره والصوالح وكلشي. الخضرة فيها فايده. الناس لا يقول لك خضرة، هو ماشي خضرة، هو مكاش كاع مكاش. زيد قلنا شكون اللي عبس عليك باش ما تجبدش 48 مليار تاع حداد تاع البث اللي كان دايرة تاع ال Nationale deux في الاخرى تاعه، اللي بسبابه قرباج جابوها موراه توخروه. مازال الملف تاع حداد 48 مليار في المحكمة في الطاس، شكون عابس عليها. زيد جبد، احنا مازال ما وصلناش التصريحات تاعك، بصح رانا نهضروا حسب ما داروا بيان، يعني حسب البيان اللي داروه لك ودرته. على بالنا كي جيتو، على بالنا كيفاش، على بالنا راك تشوف كيفاش كنتو تتلقاو اوامر، كنتو تتلقاو اوامر. ما تقولش باللي كانوا ضاغطين علينا، كنتو راضيين. قول كنا راضيين من اجل المصلحة تاعنا، كنتو راضيين من اجل المصلحة تاعكم، مصالحكم الخاصة. كنتو راضيين من اجل المصالح تاعكم الخاصة، ماشي قضية كنت باش تصنعوا باش تخدموا. لا، الراجل ما يجيش في ذاك المكان، والراجل اللي راجل ما يخلبش المكانة تاع صاحبه، ما يخربش لصاحبه، يهدر معه بالتليفون هو يخرب له، وما طو يخرب له. جيت ترقص انت معين، لست بمنتخب، انت ماشي منتخب، انت معين، حطك ولد عباس حطك، هذه هي، انت معين، انت عينوك، داروا انتخابات بصح معين. كاين بزاف امور ما كاش غير هذه. شا صرا في العهده تاعك ما تنحسبش كاع. وكنت نتايا، انا نقولها لك، قلتها لك النهار الاول، قلت لك باللي دارك قمراك. دارك قمراق، ربحك العيب مع الناس، وكنت sac poubelle تاع مشاكل تاع الاتحادية. كنت دائما الخروف الذي يذبح. كانوا من مول الفيرما يدير dégâts يحصلوها فيك، ومن بعد يخرجوا الاعلام. نعرفوه كي داير، حنا عندنا اعلام، اكبر اعلام خبيث فوق الكره الارضيه. وقالها لهم حليلو، قال لهم: لم ارى صحافة تكره بلادها كيما الجزائر. قال لهم عمري لا شفتها، ما يتمناوش النجاحات كاع. تقول يختاروهم، حاشا اللي ما يستاهلهاش، بصح تقول يختاروهم، تقول ماشي ولاد باباتهم، تقول دايرين لماتهم والدينهم بالبرا، ويقارعوا له كي يزيد يدوه يربوه، يطلعوه يكاشوه ويخلوه كي يكبر يدوه. تقول داروا لكم بالبرا، تقول زدتوه بالبرا، ماشي راجل هكا direct، تقول بالبرا. هذا تقول تاع حلاليف، تقول عينات جابوهم تاع حلاليف وخرجوكم. حنا عندنا صحافة، أكبر صحافة، قنوات خبيثة. هذو القنوات، شو نقول لكم كلمة نقولها لكم ونعاودها لكم، هذه القنوات ما دامهم حالين، ما دام الجزائر تعاني، ما دام الجزائر تعاني، ما دام هذه القنوات، ما دام الجزائر تعاني. نقولها اليوم ونقولها غدوة ونقولها، ربي راه شاهد وصحيح، أنا نقولها ونعاود، ما دام هذه القنوات فاتحين أعرفوا مازال الجزائر تعاني، وما زالت الجزائر فيها الجنابة. هذو مجونبين، هذو هما اللي مازالوا كيما ما دامهم كاينين، ما دام الجزائر تعاني في كلش. هذه باش يكون على بالكم. الإعلام شا كان يدير؟ ينوضوا زازا مول الفيرما مع مدور، هاي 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 هاي، ومن بعد يجي حسن طيرو تاع الطارف المدعو شرشابيل، يجي يديرهم كيما هكا، ما كان والو، رانا ملاح منا. ومن بعد 3 ايام بعد يوروهم يتصوروا، ومن بعد شا يدير مدوار؟ شا يقول لهم؟ راه كاين تصريحات، احسن مدرسه هي بارادو، وانايا متهمين بزاف، كاين اتصالات بيناتنا انا ومول الفيرما، مول الفيرما كاين برنامج بيننا وبين، ما كان لا برنامج لا والو. برنامج كان يندار في الشيشه، برنامج كان يندار في الشيشه، كانوا المباريات كلش في الشيشه. السكريتير كيفاش نحط عندك السكريتير؟ انا نقول لك السكريتير كيفاش نتحط عندك. كانوا من يبغوا يديروا تعيين اي رئيس رابطه بيدير secrétaire، adjoint تاع سكريتير، لازم الدراهم خويا، 200 مليون، 300 مليون باش تخدم في الرابطه. وهذاك تصيب ناس يمدوا الدراهم ويجوا فماك، خاطر 200 مليون غادي يدخل على الاقل في عهده، على الاقل لما يدخلش يدخل 15 مليار، يدخلها في عام عامين يدخل 15 مليار normal كي الزبيب، باش يكون على بالكم يدخلها normal. les arbitres منا، les affaires منا، طاف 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 طاف، يدخلها normal. تا شحال كاين من l'équipe، الناس تروح تشكي فماك. كيفاش اليوم جاي تقول لي كانوا يتحكموا فينا من الفوق، كنا نتلقاو اوامر؟ كنت تتلقى اوامر، كنت راضي ورضيتو من اجل المصلحة تاعكم فقط. كو يهدر ال président تاع بوفاريك، كو يهدر ال président تاع بوفاريك، كو تهدر المنطقة تاع بومدفع 406، كو تهدر الكابا الحمراء، كو تهدر وزيد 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 وزيد، وكاين بزاف صوالح صح. مين نقول لكم نهار الاول يا ودي ماكمش تمشوا طريق ليشان، راكم كو حطيتو استقالتكم لعبتوها مرزق ولعبتوها من وندسيتو، بصح نتوما لا، نتوما زدتو فيها وليتو تحقروا عادك، وليتو تخرجوا صدوركم. انت وليت تتلقى اوامر وتخرج صدرك. انا نقول لك وين كرهتك سعيد ما وليت سعيد، طحت هكا سعيد ما وليتش من نهار مراسل تاع قناة نهار تدخل لك وقلع ديربي بالجمعة داروا بالحد. فماك عرفتك. تعيا تصور فيها دويره كبيرة، تعيا تصور فيها وما تصورلكش في راسك.